التليفون غيفزك. شفتوا الشتا زوينه. السلام عليكم. جيت لعند غيتا، هذا قبل اخر يوم في النهار، قولوا اخر يوم في رمضان. جابت الحلوة ها انتم. غتقولوا علاش ما درناهمش؟ ما عندناش اخوتي الوقت، والله ما عندنا. هي ما كتساليش مع الدراري. انا ولدي ما خليني ندير والو بصراحة. يا صاحبتي شوفي يا صاحبتي غادي يقول لك هذه ما كديهاش في راسي. شوف راه كنديها في راسي، غير انا دابا لحقاش نديها في سوق راسي. شوفي غير الا ديتيها في راسك يقول لك دابا انت رمضان ديتيها في راسك. علاش ديتيها في راسك؟ ديها في رجليك. كاينه ولا لا؟ زعما كنتهلا في راسي غير دابا. شوفي ماشي اختي زين جات عليا غافله واعمل حفلة، بس يا ريت ما تجيش عليا. شوفي اختي الله يحفظك، حنا هكايا كذا مرة كيقولوا لي علاش زينب ما صبغتيش لا ناري صاحبتي صبغت شعرها واحد الصباغه يا غير حمراء باين. لا لا صباغه غزاله ميال. لا والله القصر عرفتي غير تجاها ال top ديال ال top. غنشوفها شوف غنوريها صاحبتي. قولي لي شنو ندير شنو ولا ثاني شنو قلت غير تعقلوا على لويزا سامبرانو وغادالوبي نص فيها كثيرة. وكنا كنديروا ال memes على فاش كنا 500 ريدو زائد 500 ريدو شحال كتساوي؟ الفريدو. لا صبر المشاشي ديال الفريدو دي غوادالوبي عندي ليها المشاشي ديال غوادالوبي مشاشي صباط شكارات شكاكر. حنا هنايا شوف اخوتي لكم واحد الحاجة، انا ما خصكش تسمعي. انا عاد باغا نشوفهم اختي نرغبهم الا بغاو يلعبوا معنا شي لعبه، حتى هما حقا ما قلت لكمش غير دارت هاد اللعيبة هادي في المطبخ هادي. علاش؟ حيتاش دارت clim، دارت clim لان انتم عارفين الصاله عبد الرب ودخل عرفتي عندها ديك القمله بحال تعلم يمشي، عرفتي كيشوف فيا وضحك. ماشي مؤاخذة لا مؤاخذة خالتي ثانية واحدة ما قصوش. ولا كريستيانو يسالي شي كورة هوبا بيدور فين الناس بحال تعلم يمشي، ولكن مشى غير كريستيانو فاش كيقرب يماركي البيت. قلت لكم هاد العلاج دارتو حيتاش كان عندك كنتي كتعاني غير من الصهد ياك، عندها الدار هنايا اختي فيها الصهد الصراحة بالله. هادشي علاش اضطرات انها تجيب clim جديدة ودارتها في الصاله، هي déjà البيوت عندها. ايوا اختي دارت هادي باش تشد عليها لان الحرارة ديال الكوزينة. الصاله اللي باغيين يشوفوا الصاله وريهم الصاله. الصاله شوفوا، لا الصاله صوباتها. مشكلتي في الصاله انهم تكرشخوا عليها. ها انتم ها هي الصاله. السلام عليكم. السلام عليكم. غنوريكم لا لازم تشوفوا الحوت والاقرع. نتوما محمد داير بحال دوك الناس اللي كيمشيو للطبيب النفساني وجالسين تحت اللمبة. معليش لان جالس تحت الاضاءة داكشي ما غاديش تجيبو مزيان. عاجبك الجلسة؟ المهم غيتا شنو دارت؟ انا قاعد مش تحت اللمبة، انا قاعد ورايا اللمبة، ده قعدة المثقفين. ما شاء الله بلا كتوبة. شيء مغربي ولا شيء لبتوني؟ لبتوني. لبتوني. تفضحتي لبتوني. طيب لا ما عشان نوفر لحد لا يجي اي حد جاي يجيب لنا معاه اتاي، يجيب لنا معاه كنور، يجيب لنا معاه bloc تيت تيت من فاس. المهم هذه هي الصاله كي كتشوفوا. هذا مصطفى طبعا ما عرفت اختي منين كيهضر، قال لك اي حد جاي، ما عرفتش اختي منين جابهم. بما ان رمضان bye bye adiós amigos، غنبداو نحيدو اللعيبات. محمد غيبدا يزول هادو، ها هما هادو حيدناهم. غنبداو نحيدو دابا الزينة وما درتي فينا. صافي غادي نزولو هادشي كله. ها انتم غنخليو واقيلا غنخليو هادو عادي ياك. الاضواء جو زوين الشكل ديالهم هادو. اضواء ولا سلاح التلميذ؟ شنو قلتي؟ اضواء ولا سلاح التلميذ؟ خويا زعما ملي كتفلسف عندهم واحد الكتوبه معروفة ان هادشي علاش. صافي او هرسنا الدنيا، شوف بوظنا كاع الدنيا. يلا حيدنا المخاد تاعهم هادو، نضربوا لهم غسله ونخبعوهم، وان شاء الله يخلينا ويخليكم على خير على رمضان الجاي ان شاء الله. رمضان طار اسرع، رمضان عدى صح يا محمد؟ رمضان طار، هذا رمضان هذا من اكثر رمضان اللي حسيته طار فعليا. طار زعما قالك طار. دائما كتسمع غير اللي لاقت بك والله الا طار. ها انت ها انا بعدت الكاميرا صافي. زول هذيك غادي تزول. غنشيل هذا حتى هو هذا الفانوس. bye bye رمضان. صافي هادشي اللي كاين. تحس ان البيت فاضي. والله شوف الدنيا باينة بحال خوات كنا معمرين. الدنيا بهم. المهم الله يخلينا ويخليكم على خير، ويجي يوم ثاني نحيدو هادشي. مبروك كل سنة وانتم طيبين، ونشوفكم في اي حتة ان شاء الله. الشتا خدم السماء، التليفون غيفزك. شفتوا الشتا زوينة، الشتا خدم السما. عرفتي شنو؟ لا خسر لي التليفون، نتوما السبب. غير باش نوريكم الشتاء. ها انت شفتوا الطوموبيل كيف زقه، ها مازال كطيح الشتا. ما انا داكشي اللي كنقول لهم، انا خسر التليفون هما السبب. باش نوريكم الشتا. ها انتوما شوف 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 الدنيا كي دايرة، كلها شتاوات شتاوات شتاوات. شتا تا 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 تا. هاي اغنية من الاغاني القدام ديالنا. شتا تا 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 اوليدات الحراطه. أيوة المعلم بوزكري طيب لي. ايوا ما انا هو ده اللي كنقول، مش مسلسلات، كنقول الاغاني ديال العراسات. المهم هادشي اللي كنقول لك عليه. عايز اشوف الدنيا عرفتي كيف مغيمه مغيمه، ما نقدرش نقول لكم. جبت غير مطيشه لقيت عنده الخضرة حالتها صح، حتى مطيشه حالتها. جبت غير قال لي حتى من بعد العيد. قلت له من بعد العيد، لا في بعد العيد المعتاد، يعني واحد 10 ايام غيسدوا. حنا جبنا داكشي اللي كتب الله ونمشيو دابا نوجدو فارنا. المهم من اخر الفطورات ان شاء الله. شوفوا البنات، عرفتوا شنو هذا الحرنكش؟ البنات اللي هنا في مصر يكونوا عارفينه. هذا الحرنكش عندهم واحد الطعم ديالو غريب، الشكل ديالو بحال المطيشه الصغيرة ديك، عارفه المطيشه ديك الصغيبوته ديال السلطة، ها كي داير. كتزولي من ديك الورقة، هو خصو يتغسل مزيان وكتاكلي. المهم المذاق ديالو ما تعرفيش شبه شنو كيشبه. المذاق ديالو جاي حامض مسكر وفيه الحلاوة. ولكن الصراحة بغيت نشوف هذا شحال حمام. راه سمعوا شنو غنقول لمحمد. حرنكوشه حمرا واعرة. عرفتوا شنو قلت له؟ قلت له ما نقدرش نعطيها لها. هاد الحرنكش هذا كيكون بحال موسمي، هذا الوقت ديالو كيخرج. المهم كتخرج بحال واحد البودره، بودره من بودره، المهم واحد سمرة، كيقول لك سمرة هي. المهم التمرة كتخرج من ديك الورده، ها هي ديك كاشفة. شو هادي خضراء يا اختي؟ قلت له واش عطاك؟ ما بغاش ياكلها يا اختي. Egypt بيقولوها golden berry. لا والله بغاش اختي ياكلها. ونشوف شنو وجهي، شوف تقربش. ها شو عينيا دايرة بحال اللي جاتني الجلطة، الله يستر على رقبتي. والمهم انا كنقول لكم اخوتي بعدا محمد شو كي دايرة هادي محمد، شوف بربور البحر. الحمد لله. اليوتيوب قال لنا ان 60% من الناس اللي بتتفرج علينا لا اشتركوا في القناة ولا فعلوا زر الجرس ولا عملوا subscribe. ليه؟ ليه؟ احنا عملنا لكم ايه؟ عملنا لكم ايه؟ ما تحزقش بس، مش كده، لا غلط. وبعدين ده هم نفرين مشتركين هيتفشوا.